كاينين لحظات الا غلطتي فيها كتخلص حياتك. خبئيني عفاك، القطة غادي تاكلني. الموضوع فيه ثلاث حكم. الحكمة الأولى، ماشي كل واحد وسخ عليك راه عدوك. الحكمة الثانية، ماشي كل واحد خرجك من الزبل راه صاحبك. أما الحكمة الثالثة، إلا كنت مزبل ومخبي سكت وما تحركش ديلك.